دار الدخان حاجة تموت ولا حاجة نروح هناك اجري عليهم لا مش داس احنا ضاربين متقص يا عم اهلي مين يا باشا معلش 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 ده من مجمع وقت كبير عندي هم بيحشروا نفسهم اعمل كده اعمل كده اهو خفيف ايوه لا كابتن انزل والنبي تدير السجاير من الحارية يعني لسه نجيبه معاهم ولا مش؟ ايه اللي بيعملوه ده؟